شوفوا لي هاللقمة تتقدم لملوك ولا لا؟ كيفكن؟ ورجعنا لكم. علا وياسين معكم. مرحبا يا جماعة، كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم يوم فطور، يوم فطور شامي. لما نقول شامي يعني فول، يعني تسائي، يعني عروس دمشق. عروس دمشق من أشهر المطاعم الشامية هون بدبي، اللي افتتح صار له حوالي 35 سنة، وكل العالم يلي بتيجي لهون على الإمارات وحابين يجربوا الأكل الشامي والفطور الشامي وكل الطبخ الشامي هون يجوا على عروس دمشق بشارع المرقبات. نحن هلأ الصبح لسه مبجبجين وبنفس الوقت جوعانين، ففايتين هلأ نفطر. خليكم معنا لنكتشف المطعم هون. هو واحد عن جد من أشهر المطاعم هون بدبي، يعني ما بظن في حدا ساكن بدبي مو سمعان بعروس دمشق. شهرته واسعة وحتى في عنده فرع تاني بالشارع. حناكل كتير اليوم. واخيرا هلا على المنيو لنشوف شو بدنا ناكل، لانه متت جوع. هيك المنيو النزار أرباني، هذه دمشق وهذه الكأس والراح. هلا خلينا بالاكل وبعدين بنستشعر شو بدنا ناكل. ليش شو المنيو؟ خلينا نفوت على المطبخ لنشوف شو بدنا ناكل. ريحة الخبز بتشهي، ما قاومت، أنا ما عاد فيني أسلم.
قضينا وقت طويل بالمطبخ وعم نعرفكم على الاكل الشامي، الفطور الشامي على اصوله. اجى الاكل على الطاوله وصار دورنا نحن هلا لناكل. طبعا نحن فطورنا الشامي مختلف شوي عن الفطور المتعارف عليه، يعني غير اللبنه والجبنه والمكدوس والزعتر والزيتون والمناقيش والفطاير بكافه انواعها. عنا شغلتين مهمين كتير بالفطور الشامي حصرا، يعني اللي هن الفتات. مثل ما حكيت علا انه في عندنا اللبنه والجبنه والمكدوس، هذاك فطور يومي. نحن هلا عم نحكي على فطور يوم الجمعه اللي هو الفطور الشعبي بسوريا يوم الجمعه، ويمكن مو بس بسوريا حتى ببلاد الشام بشكل عام. فاهم طبقين عندنا بالشام هن التسائي والفول. طبعا ياسين ما فينا ننسى في عنا حمص بلحمه، والفلافل. الفلافل لا يعلى عليها بالعاده، بالذات مع الطحينه والسماق. يعني هاي شغله من الشغلات اللي لا تقاوم عند الفطور الدمشقي حسرا. حتى الخبز عنا لازم يوم الجمعة يكون خبز تازة هلا طالع من الفرن، بالإضافة للفطاير بأنواعها مثل ما شفتوا جوا بالفرن. قبل ما بلش بأي شيء أنا حابة أحكي لكم عن الأكل المفضلة عندي هون بهالطاولة اللي هلا شايفينها. هي التسقية بزيت أو الفتة بزيت. هي عبارة عن خبز مقطع بحطوا فوقها حمص مسلوق، طبعا مو الحمص هذا، حمص الحب. حمص الحب المسلوق. فوق بيحطوا الفقسه اللي هو السره. هي الفقسه هي عباره عن زيت مع شيء بيفقسه فقس، فلهيك بسموها فقسه. شيء بيفقسه فقس يعني شيء بيحول الزيت من لونه الاخضر الغامق للون ابيض، لون حليبي. انا هي الطبق كثير بحبه وبحسه هيك خفيف. من الاطباق الخفيفه وفطور. حتى نحن عنا بتقليد، يعني عنا يا تقليدي بالشام يوم الجمعه، هذا بيكون وجبه مثلا بعد ما العالم ترجع من صلاه الجمعه. صحيح. عكس الفته اللي قدامي اللي هي تعتبر وجبه نوعا ما اتقل بكثير من الفته بزيت لانه سمنه. طبعا نحن اليوم ما حتشوفوا الرياكشن تبعنا كانه نحن اول مره عم ندوقها، لا نحن حتشوفوا رياكشن ثانيه اللي هو نحن عم نرجع نسترجع ايامنا، ايام زمان، ايام بلدنا من زمان لما كنا كلياتنا نجتمع مع العيله والاهل عم نفطر هذا الفطور الطيب. يعني هذا الاكل هو الاكل اللي نحن ربينا عليه، اللي عليه. كان ابي يوم الجمعه يقول لي خذ مصاري انزل جيب الحمص، انزل جيب المسبحه، الفول، القصص هي كلياتها. فنوستالجيا حيكون الموضوع هلا، ما راح يكون عن جد استكشاف اكله جديده، لانه هذا الاكل حافظينه بصم، يعني او تسقيه او فول مدمس، يعني بيمشي بالدم. بس لكم شغله، انا يعني عيني عم تشطح هيك صحن السيرفيس بيتقدم عن عنا جد يعني اللي بيشوفه ريحه النعنع لهون لكل الارانب بالعالم اذا اجتمعوا على هذا الطبق بيروقوا. حكينا كتير الخبز رح يبرد فلازم نباشر طعام. طبعا في شغلات ما بتستنى على الطاولة، أولهم اللي هي الحمص باللحمة. الحمص باللحمة إذا تركته حيرجع يجمد لأنه الحمص بارد، واللحمة اللي مقلية بالسمن حتجمد. كله حتحطيه عندك كبير. تعال جنبي، تعال جنبي. طبعا واضح الجوع على علا بما انه قربت زبديه التسقيه كلها لعندها. يعني قاعده بالمطبخ وعم شمشم هالروايح وهلا قاعدين عم نحكي عن هالاكل اللي لسه بدون ما ناكل، والله حرام. اللحم هون طبعا مو بس باللحم والصنوبر واللوز. لازم بكل لقمه يطلع لك يا حبه لوز يا حبه صنوبر مع حبه اللحمه ونطبعها بمخلل. وهون مثل ما لكم شايفين انا ما فيني استغني عن رشه الكمون، زودها على كيفي قد ما انا بحب. رهيبه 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 المسبحه، عشان ما يصير خلط يا جماعه. نحن الحمص المطحون بنسميه مسبحه بالشام. شوفوا لي هاللقمه تتقدم لملوك ولا لا؟ اذا البدايه هيك حضل فايق ان شاء الله اليوم. لازم تذوق التسقيه اللي عندي هون، كثير هيك طعمها خفيف وظريف. انا بدي بلش بالمقبلات لانه اذا فتت بالتقايل ما عاد ارجع لهم، هي المشكله. فبنجي للفلافل اللي هلا انقلى قدامنا، واللي بيعرف الفلافل بيعرف ريحتها شو بتعمل بالواحد اذا شمه ما اكل. شو فرقة الفلافل اللي عنا عن الفلافل المصرية؟ الفلافل المصرية اللي هي الطعمية
بتنعمل بالفول. يعني الفول بينطحن وبنعمل منه. نحن عنا اخف شوي، ليش؟ لانه حمص. فدوقي يعني شغلتين ما فيك تقاوم ريحتهم اذا شميتهم باكلاتنا الشاميه: الفلافل والخبز اللي هلا طالع من الفرن. مستحيل تقاومهم. فعلا الفلافل مع السماق رهيبة. طبعا انا اكلته مع حمص، بس هو اصوله يتاكل مع الطراطور تبعه اللي هو لبن وطحينه. اوه جربي. نقول لا، هي مع طحينة. أول لقمة مع حمص والثانية مع طحينة. غطي غطي يعني غمسي. لكية غمسية. الفلافل ما بتتاكل غير تازة يا جماعة. طبعا مو بس المسبحة بلحمة ما بتستنى، عنا هون الفتة بسمنة اللي ما بتستنى. الطبق الأدسم على الطاولة. لساتها سخنة. أوه. كمية المكسرات يا جماعة. هو حتكملها بالنهاية من الزبدية. واضح من الريحة انه ما رح ترجع فاضية بإذن الله. قلبي الصغير. ليه كده بس؟ هي النكهة يلي بتذكرني بحارات الشام القديمة. انه تبيعوها. حاسس حالي عم باكل سلو موشن. بطئت حركاتي عن جد. لك حتى تزيينة يلي هي اللوز والصنوبر طعمة طبعا خرافية مع هالميكس. العالم يلي ما بتعرف هي الأكلة حتلاقي هذا الميكس عن جد غريب. ما عرفت أعبر زيادة لأنه عن جد خرافية. أقل ما يقال عنها أنها خرافية. أصعب شيء ممكن يواجه اللي بيعملوا تسقية هو أنه يعملوا الوزن الصح للمكونات، أنه يعطوك كمية الحمص صح، كمية الخبز صح، البدوة والسمنة. لما تعرف تعطي هذا البالانس فأنت عملت أطيب تسقية بالعالم، وهي واحدة منهم. فعلا يعطيهم العافية هالستاف، معمولة على أصولها. أهلي لهلا محافظين بهذا التقليد تبع كل يوم الجمعة بابا بيعملنا الفتات هي بالبيت. حسيتها كأنها نفس طعمة البيت. هي شمعة العيلة. اللقمة اللي بياكلها الواحد بحس فجأة صار بنص بابا مصلى عم ياكل أطيب صحن تسقية بالشام، أو بنص ساروجة، أو بالعمارة. ما بعرف، اللي من الشام يحكي لي هو من وين بالكومنت. المشكلة إنه مو بس صحن ولا صحنين ما بيستنوا على الطاولة، يعني حتى المعجنات أنا بلشت أزعل عليهم إني تاركهم، فمحتار بشو بدي بلش، بالسبانخ ولا بالجبنة ولا بالصفيحة ولا بالأرمنية ولا بالزعتر ولا بالمحمرة. نشرح لهم يعني. هلا هي الصفيحة بهذا الشكل اللي بتجي مع الصنوبر هي بدبس الرمان، هي الصفيحة اللي بالبندورة، وهي الصفيحة الأرمنية اللي بتجي شوي سبايسي. فأنا مجرب هدول التنتين، هي أول مرة يمكن حجربها، فحبلش فيها. وهون طبعا في المحمرة أكيد الزعتر والمحمرة أكيد، هدول الأساسيات. الليمونة بعد إذنك من أساس أكلات الصفيحة، إما لبن أو عصرة ليمونة وطرشنا الدنيا. يا الله الزعتر. أنا لازم أترك لك النص مع إنه عيني فيه، ففعليا حتاكل النص من عيني هلا. عم بمزح. أوه سبايسي والله. سبايسي؟ بس طيبة. يعني هذا السبايسي اللي بيجيك بآخر هنت. لا طمنت إذني. وشك احمر. لا صدمني، لأنه أول شيء ما حسيت بالسبايسي، فآخر شيء إجاني هيك. بس لا طيب، إجاني لأنه ما توقعت. طيب ممتاز. بس لمحبين السبايسي يعني. فأنت لا مو كتير سبايسي، فاجأني. لأني أمنت إنه مو سبايسي، فبالآخر قال لي هيكني. هلا حنجرب البندورة. عشق لما يكونوا الأطراف مأمرين، بيعطوا هذا الكراست اللي على الجناب، إنه هي كلها طرية بس الجناب يكونوا شوي مأمرين. فعلا هي فيها حدودية بآخرها، لسعة من الحدودية. بس كثير طيبة على فكرة، يعني إنه نكهة جديدة للصفيحة. العجينة رقيقة والحشوة معتبرة، يعني كمية منيحة مناسبة جدا للعجينة.
طبعا ياسين نحن ما حنكملها بالفطاير اللي انا اساسا من محبين المعجنات، بس ما بدنا ننسى الفول. الفول عنا هون نوعين موجودين على الطاوله، فول بزيت وفول باللبن. خطر ببالي سؤال، بدي اعرف كلمة مدمس من وين اجى؟ اللي بيعرف شو يعني مدمس يخبرنا بالكومنت. نصيحة مني إلكم، اللي حابب ياكل فول ما يكون عنده دوام او شغل او اي شيء او دراسة او تركيز ابدا، يعني بتاكل الفول وبتنسطح على الصوفاية مع كاسة شاي بعدها. هلا هي مو بتنسطح، هي بتنسطل. لهلا ما عجزوا العلماء انه ليش بسطل بس اكل فول. فانا بدي اياكم تعرفوا لهذا السبب اخر شيء كنت مفكرة بلش فيه، مع اني كثير بحبه، بس انا عارفانه حالي حقضيها بعدها. ومعلومة نحن الفول بالشام بنستخدمه هو الفول الحبة الكبيرة اللي بالعراق بيسموه باقلة. باقلة هي حجم حبة الفول، قارنوها مع الشوكة تقريبا ضعف او ضعفين حبة الفول الطبيعية اللي موجودة بباقي الدول يعني. شفتوا كمية الزيت؟ بظن كلمة مدمس جاية من الانغماس بالزيت او الانغمار، او انا بلشت اتفزلك وانت لازم تبلشي تاكلي. هن بيحطوه بهذا الصحن المقعر، والله هو اصوله بهذا كرمال تغوص فيه للنهاية، وبالاخر لما تسحب اذا الزيت ما نزل من الكواع فانت ما اكلت فول. شو هاللقمة البسيطة اللي مستعدة تخليك تسافر آلاف الكيلومترات. عن جد بلقمة واحدة انت حتسافر لنص الشام لما يكون الزيت صح. اساس الاكلة هي يكون الزيت صح، اذا ما كان الزيت 100% ضمنان مصدره لا تفكر تعمل فول. ولا مو طالع صوتك. يعني انا شو بدي احكي ولا احكي؟ يعني انا بالنسبة إلي هذا هو الفطور الملكي، فول، فلافل، حمص، تسقية بالزيت، تسقية بالسمنة، معجنات، فطاير، معسل. ما بدها تطلع. شايفين الزيت شلون لازم ينزل؟ هيك. يعني اليوم ياسين مواهبه كلها طلعت بالاكل. انا تارك اللي بحبها للنهاية. بالسبانخ. وما ادراك ما السبانخ. انا ما فتحتها مشان انزع شكلها، لا فتحتها مشان هي الحركة. مليانة سبانخ يا جماعة، حرفيا سبانخ بالعجين. هي مو معجنات بالسبانخ، لا العكس، آثار التسطيل. نظامي. في مثل بالشام بيقولوا إذا بدك تخيره حيره. لا بالعكس، هي إذا بدك تحيره خيره. إذا بدك تحيره خيره. أكلة فول يا جماعة، الذنب مو ذنبها. فأنا هلا أنا عرفتوا ليش أنا كنت عم بنصح لكل اللي عم بيتابع موضوع أكلة الفول بالذات. يعني أنا حاليا بهي المرحلة. مخدرات شرعية الفول. والله العظيم. يعني أنا عم وصل للتوب، بس عم بطلع هيك إنه هون في وهون في وهون في وهيك بنكون ورجيناكم فطور شامي على أصوله. طبعا الفطور الدمشقي ما فيك تقول خلصت إلا لتشرب الشاي، والشاي لازم يكون على أصوله مثل ما كل شيء على الطاولة على أصوله. وحاليا بلشت آثار الفول تبان على وجهي، بنشوفكم مع الشاي برا. طبعا يا جماعة، أنا اليوم عرفت شو سبب إنه هي الأكلات انعملت بس يوم الجمعة. لسبب واحد كتير بسيط، وبظن أنتوا عرفتوا شو هو. بعد هالأكلة لازم تنام، هي أساسية. دبلوا عيوني وأنا عم بحكي. قالوا لنا في حلو بعد الأكل، بس نحن قلنا لهم صراحة ما في مجال أبداً. في شاي، وبعد الشاي في قيلولة. في قيلولة طويلة فعلاً. حابين كمان نحن مثل ما نحن عم نجرب أكلات غريبة بالنسبة إلنا أو أكلات بعيدة عن أكلنا، حابين كمان نعرفكم على فطورنا الشامي التقليدي، فطور السوري. فحابين نورجيكم هيك جزء بسيط من الفطور الشامي هون بدبي، ونحن كمان بدنا نسترجع هيك ذكرياتنا وأيامنا لما كنا بالشام، شو كنا نفطر مع العيلة وجمعة العيلة وهي الأكلات الطيبة. يا جماعة عن جد، يعني على بساطة فطورنا التقليدي، على قد ما فيه فن، فيه ذوق، فيه تراكم خبرات سنين. يعني انت ما عم تحكي على شيء اخترعناه من 10 سنين ولا 50 سنة ولا 100 سنة حتى، عم تحكي على شيء تتوارثه الأجيال جيلا بعد جيل، وعم يضل مثل ما هو، ما في شيء عم يغيره، ما في اختراعات جديدة عم تنعمل، ما عم ينعمل والله تسقية بجبنة التشيدر، لا عم يضل مثل ما هو. كيف عن جد يعني في كتير اكلات على قد ما طوروا فيها العالم فقدت اللذة تبعها. فحلو انك تاكل شيء جدك اكل منه، ابوك اكل منه، حتى يعني عائلتك توارثت هذا الموضوع. يعني اذا بترجعوا بتحضروا باب الحارة
بتشوفوا كيف كانوا يعملوا التسقية، حتلاقوها هي الطريقة اللي عم تتاكل فيها اليوم. فهي لذة الأكل التراثي بأي بلد كان، مو بس عندنا بسوريا أو ببلاد الشام. ففي ترابط حنيني، في شيء بالجينات مزروع فينا إنه نحن بنحب هذا الأكل كتير على بساطته. يعني ما ضروري يكون أدسم أكل بالعالم، ما ضروري يكون أغلى أكل بالعالم، بسيط طيب تاكل وانت عم تضحك، بتحط راسك وبتنام، بتشرب شاي قبل منه. اول مره يمكن بحكي هيك وبأشعر تجاه اي اكل بالعالم. يعني اكلت كثير اكل طيب خلال هال20 حلقه اللي عملناهم. انا هلا مبسوط. يمكن اول حنين. حلقه عن جد، اول حلقه عملناها كانت اكل سوري، الحلقه رقم 1 في مطعم صح النوم. اكل طيب كان. الاكل كان كثير طيب، بس هون لا، انا رجعت عن جد لهديك الايام. يعني كثير الاكل طيب. يعني ياسين مو عرفان يوصف لكم ويستشعر في حب، في يعني عمل الاكل بحب، الوصفه فيها كلها حب. لدرجة انه هو حتى ما اعطاني مجال احكي. طارق هي يعني على شوي تاني بيقول لي خلاص ما في داعي تطلعي بالفيديو. انا خليني استشعر واقعد حنين للوطن. بذمتكم بضميركم، انا بحكي اكثر ولا علا؟ اكتبوا لنا تحت، انا ما بدي احكي شيء. احضروا ال20 فيديو وشوفوا مين بيحكي اكثر، انا ما بدي احكي شيء. anyway ان شاء الله يكون هيك كتير عجبكم الفيديو، فاعملوا لنا لايك بليز وشير وسبسكرايب، ولا تنسوا تتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك، وهلا كمان صرنا على التيك توك. هلا صرنا كمان على التيك توك، فتابعونا كمان عليهم لتشوفوا يومياتنا والستوريات الكيوت تبعنا. فاجأتيني ولا صرنا على التيك توك يمكن شي 3 اسابيع. مع الفول تذكرت انه نحن موجودين على التيك توك. انا متفاجئ مصعوق هلا. بنشوفكم بالحلقة الجاية.